اليوم عندي جوج حلقات، جوج جريمات، وهاد الحلقات ديال دريس التباع، ديال سيدي دريس التباع الله يرحمه. من الورث اللي خديت ديال الملفات اللي قدامي، اللي خديت من عنده واحد الكم كبير، فيها 30 حلقة ديالو، وعندي حلقات اخرين ديالي. ولكن تنقلب هكا وتنقلب هكا، تنقول خلي ديال السيد التباع هو الكل الاسبقيه، الحاجة اللي خدمها هو وخدمها بكري وزوينه في واحد الوقت. بحال الجريمة الاولى اللي عندي هنا في الثمانينات، هاد الجريمة هذه اللي في منتصف الستينات، جريمة قدام قدام. هو كان خدام ديك الساعة في مراكش، كان رئيس مصلحة الشرطة القضائية مرة، وكان رئيس فرقه جنائية مرة اخرى. خدم في مراكش ودوز في مراكش. ذاك الراجل تنعزو وتنبغيه. وعندي ملفات اخرين غتشوفهم ان شاء الله ديال ناس كبار في الدرك الملكي وناس كبار في المياه والغابات، خلاو تاريخ كما قلت لكم ديما. وغنجيبوا قصص اللي فيهم نواب ديال وكيل الملك، فيهم قضاة التحقيق اللي داروا شي حاجة زوينه. راه بزاف الناس غنجبدوهم. راه ماشي غتقول لي انت سي خراز حصلت لينا غير تتبع كاع بغيت تحيد من حداه. لا، عندنا واحد الورث، واحد الامانة تعطات ليا من عند ولادو، من عند صحابو، من عند العائلة ديالو، وعطاوها ليا وقال لي ودي هذا الشيء كان غيدير به با كتاب، ما داروا شيء هكا. نقول لهم الناس في رمضان هذا، وجاتني مزيانه ودرتها بحال سلسلة ديال الحلقات. هذه الحلقة اللي عندي انا سميتها او سماها السيد الاستباع المضروب المسروق مضروب في 100، المسروق مضروب في 100. اي حاجة سرقوها ضربوها في 100 مره. غادي نقولها لكم ونفسرها لكم. في الاواخر ديال السبعينات مراكش، واحد البنت راكبه على واحد الموتور 103، بنت عصريه، لابسه سروال ديال الجين وعصريه وراكبه على الموتور 103، وهي تجي حدا واحد station، وقفات حدا ديك station. جا واحد الولاد، تقريبا واحد 8 ديال الدراري، كل واحد عنده موتور، بقاو تيضحكوا معاها. حسب الهضرة ديال station، قال لك تيهضروا معاها، تيضحكوا معاها، تيعرفوها، لاباس فلانه، كذا كذا، تيضحكوا معاها، تضحك معاهم. واحد فيهم داز واحد الجهه، خدا لها ال sac ديالها، كان قدامها، خدا ال sac، بغات تنزل ليه ويرمي لصاحبو الاخر عاوتاني، رباه صاحبو، بقاو تيضحكوا، هما كسيرين، مشاو داو ال sac. قالت داك مول station: تعرفهم؟ قال لها: انت تعرفيهم، راكي تضحكي معاهم، تهضري معاهم. قلت: ما تعرفهمش، انا ما تعرفهمش، سرقوا لي ال sac ديالي. قال لها: شنو نقول لك انا صاحبي تضحكي معاهم، شنو ال sac هذاك عطاه الاخر، عطاه الاخر، وانت بيناتهم تتمدي يدك وتضحكي، واش انت تضحك؟ قالت: والله ما نفلتهم، عيط للبوليس دابا دابا، تعيط للبوليس. نسقط داك station ديال l'essence. راك سيدي جاو البوليس، جاو البوليس، جاو الدراري ديال الشرطة القضائيه، جاو تما لانهم تيدوروا، ديك la brigade touristique تدور. عيطوا عليهم، قال لهم اتجهوا station. جاو station، وقفوا لها: السلام عليكم، السلام. قالت: سيدي انا غندير l'essence، جاو واحد الرباعه ديال الشبان داروا بيا من هنا لهنا، خطفوا لي ال sac، واحد رماه لواحد، راه خلينا واقف، ما دار معاهم والو، هذا تعطيني l'essence. قال لي: يا صاحبي انت مشتي على الاقل بدي المساعدة للبنت. قال لي مول station: ودي انا شفتها تضحك معاهم، وهذا تيرمي هذا ال sac، هذا تيرمي هذا ال sac، وهي تضحك معاهم، خدامه تضحك، كيفاش انا غادي؟ وعرفوها وعرفتهم. قالت لي: ما تعرفهمش، انا ما تعرفهمش، سرقوني، كريساوني. بنت كما تيقول كانت قبيحة هذه البنت هذه. قال لها: bon، ندخلوا la PJ. دخلوا la PJ، داو لها المحضر ديالها، تصنتوا ليها. تتقول ثمانية الدراري، واحد عنده موتور كا، واحد كا، واحد لابس كا، حسب عقلات. تقول عقلت على الاول كان لابس، خدا لي ال sac، كان ديال الجاكيطه اللي هذا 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 هذا. بقاو تيعطيو لنا ديال الدراري. قالوا لها: فين زعما، واش عمرك شتي الدراري هنا في المدينه؟ قالت لهم: هما تيعمروا، انا تنشوف تيعمروا في واحد الجهة حدانا، تنشوف تما تيعمروا، هما بتمنية عندهم موتورات حدا حومتي. حدا حومتك تيعمروا؟ ما عرفوكش؟ قالت لي: ما عرفهمش، ولكن تنعرفهم سلاكات وتعرفهم شفاره ونعرفهم كذا وهذا، وجا الدراري داروا ليا. سيدي استدعوا، وصلوا الخبر، طلعوا هذا المحضر، طلعوا لي السيده، وقال لهم: سيروا توريكم فين شافتهم قبل. داتهم الحومه ديالها، ورا الحومه ديالها، قالت لهم: تنشوف داك القنت تيجتمعوا، وكما تعرفون لا سميتهم لا هذه لا هذيك، تيكونوا يشربوا، تيكونوا يكملوا الحشيش، تيكونوا يديروا. بقات تتعمر عليهم مزيان. bon، الدراري بقاو خدامين تما، خدامين تما، ما عرفوا شكون فيهم. رجعوا عندك مول station، قال لي: عطينا شي نعت ولا عطينا شي حاجه. قال لي: ما ودي واحد خينا كنعرفوا انا تيدير عندي l'essence هنايا، راه ديك النهار ما سولوش الدراري مزيان هاد القضية هادي، والسيدة كانت تتغوت، وبا تنعرفو تيبيع، عنده حانوت ديال ال gros ديال المواد الغذائيه، ها فين كاين، ها فين كاين. قال لي: با تتعرفوا؟ ولا تنعرفوا؟ قال لي: الله معنا. وراهم، قربهم، قال لهم: شوفوا، انا مجبور لي صداع، راه هذاك الحانوت ديال بوه، وراه كان تيجي يدير عندي l'essence، وراه معروف، وراه سميتو رشيد. قال لي: سير بحالك. دخلوا عند با، قال: السلام عليكم. السلام. قال له: ولدك سميتو رشيد؟ قال لي: ايه. قال لي: فين هو؟ قال لي: راه في الدار. قال لي: فين هي الدار ديالك؟ قال لي: هي شاده على المحل. قال: عيط عليه. عيط لك الدري، خرج شاب انيق. شاب بين فيه معقول. قال له استاذ خدم انت؟ قال لهم طالب تتقرا. قال لي عندك موتور؟ عندي موتور. فين هو الموتور؟ قال لهم هو. جبدوا الموتور من الجرده ديالهم، خرجوا. قال لي لبس حوايجك تمشي معنا. قال لهم اياه. نوري قاد الموتور هادي. داو ال commissariat، داو الشرطة ديال الشرطة القضائيه. قال لي قول لنا انت كنتي انت وواحد الرباعه ثمانيه، لقيتو واحد البنت ديتو لها ال sac، هاش كاين هاش كاين هاش كاين؟ قال لي إيه، كنا انا ولا الدرب، وهذيك تنعرفوها، نعرفو ديك خيتي حنايا، هذيك خيتي راه ماشي شي بنت، راه تنعرفوها، تنضحكوا معاها، بنت نعرفوها، تتكمي، تدير كل شيء، ولا قريبه ساكنة في الحومه اللي حدانا، تضحكوا مع الدراري، تتصور معنا في الليل بعض المرات، وجينا تنضحكوا معاها، وعطى ال sac الاخر، ال sac بقى عند واحد الدري صاحبنا غيدي لها الدار. قال لي يلاه ورينا الدري فين ساكن. خرج مشى وراهم ذاك الدري، قال لهم خرج الدري، قال لي لاباس بخير. قال لي خرج خرج، عندك موتور؟ ايه، خرج الموتور. قال لي واحد البنت ديتو لها sac في station. قال لي تنعرفها وضحكنا معاها ودينا ال sac، واحد الدري هو اللي بقى غادي بال sac، حنا تابعينه، ومن رجعنا ما لقيناهاش، ومن دينا ال sac لدارهم ما لقيناش في دارهم. قال لك ما كايناش. خرج غير واحد خوا شوية شفناه، هذا خفنا تكون ال sac فيه شي فلوس شي حاجة وديها لها، ورجعناه لذاك مول station ما بغاش ياخذو. قال لك ما نشدوش وراه باقي عندي. قال لي جيب ال sac. قال لي ها هو. مشى جاب ال sac، قلبوا ال sac، لقاو فيه الوراق ديال البنت، لقاو فيه واحد السنسله ديال النقره، لقاو فيه 310 ديال الدراهم. ما ان ديك البنت تتقول في ال sac فيه 3100 درهم، هما لقاو فيه 310 دراهم، 310 دراهم وهي اللي لقاو في ال sac، وهي تتقول 3100 درهم. صافي مضروبة ب 100، ما يمكنش الحساب جا قد قد. قال لي يلاه معنا نجيبوا صحابك. بقاو تيوريهم صحابهم اللي كانوا، تجاو دوك الدراري كلهم بثمانيه، جابوهم الشرطة القضائيه. لقاو هذا طالب، هذا عامل، لقاو دراري ما عندهم سوابق، ما عندهم والو، ولاد عائله، وكلهم في اخبارهم تيقولوا ايه ال sac خدينا ليها، راه تنضحكوا معاها، كنا نتلاقاو بها نعطيو ليها، راه ردوا فلان ال station بغاش ياخذوا من عنده. كلامهم كيف كيف، تيقولوا داك ال sac راه شافوا فلان هو اللي قلبوا. واحد الدري قال لي مع ذاك الاخر اللي كان حداه قلبوا، قالوا عندها مسكينه 310 درهم، خليو لها حويجاتها تما، خليو لها، وانا كنت تنجي زعما ما لقيتهاش في الدار، لقيتها اخوان. قالوا هذا بغى يرجعوا ليها، ما رجعوش ليها. كان تيتسنى العشية ولا تيتسنى الليل. عيطوا للبنت، جابوها عاوتاني من جديد. قال لها دخلي تعرفي على هادو. قالت لي هما هادو، هادو هما العصابة اللي تلقاو ليا، وتتغوات، هادو هما العصابة اللي تلقاو ليا وداروا ليا وسرقوا ليا وفعلوا ليا وكذا وكذا وكذا. قلت لهم انا قبيلة درت لكم المحضر ديالي، مشيت في حالاتي، دابا علاش بغيتوني؟ قال لا صافي، غير حنا نديرو لكم محضر بانك تعرفتي عليهم. قالت لهم تعرفت عليهم، ولكن انا خصهم غير مرة اخرى ما يعاودوش، مرة اخرى ما يعاودوش وصافي وغادي نسمح لهم. على حسب وفلوسك 300 3100 درهم. قالت لي صافي معليش معليش. هادوك جوج دراري فيهم جوج قصيرين. قال له bon تتسناي يعيدوا لك المحضر ديالك من جديد في بانك ما تتبعيهم شيء، ولكن هذا لا يعفي بان نخبروا السيد وكيل الملك يقدروا يتقدموا بحال بالنسبة لنا حنا سرقه بالخطف. واحد جوج دراري des mineurs صغار بداو تيتصنتوا لدوك الدراري في المحاضر. دوك جوج des mineurs، جوج دراري قاصرين عندهم تحت 18 عام، خصهم يحضروا الوالدين ديالهم. مشاو عيطوا الوالدين ديالهم، جابوهم الوالدين ديالهم، كانوا قدام باب ال commissariat، parce que كل الناس كلهم تبعوا ولادهم. قالوا شكون موت فلان؟ انا. شكون موت فلان؟ انا. دخلوا. قال له هذا ولدك؟ ايه، كذا كذا، راه انتم بالسرقة ديال هذه السيده، راه تنسلت لهم. قالت لهم اسيدي هذه السيدة راه جات عندنا ديورنا دار بدار، خدات من عندي انايا 500 درهم، وديك الجاره هذه موتها خدات من عندها، شحال خدات من عندك انت؟ قالت لها 500 درهم. وهذا صار العائلات كاملين، جدات ديك خيتي تتعرف دوك العائلات كاملين ديال دوك الدراري وقراب ليها وعارفين الدراري شوية ميسورين. الوقت اللي دارت الشكاية ديالها عند البوليس وقال البوليس حنا غنبحثوا عليهم، وقالت لهم راها فين تسكنوا فين تسكنوا، شافوها الناس جات للدار مع البوليس تنعت لهم. البوليس قال لها داروا المحضر، قال لها سيري تنعيطوا لك. مشاو هما تيقلبوا على دوك الدراري، جابوهم. مشات هي العائلات ديال دوك الدراري، دارت عليهم كاملين. السلام عليكم، ولدك راه الدري ال sac فيه 3100 درهم، انا بغيتي نحيدو لك نحيدو ما نذكروش وكذا كذا. هضرت عليهم كاملين، ندوروا معاه كاملين. دوك الناس جمعوا ليها 3100 درهم. تقول لهم انا بغيت غير فلوسي، ما بغيت حتى شي حاجه، بغيت غير فلوسي تردوها ليا. مشات دار دوك الديور وجات عند البوليس، قالت لهم الله يسامح. ما قالتش مشيت تخلصت من عندهم ولا خديت، قالت لهم الله يسامح وصافي. مشات ضربت الدور على الدور كاملين وجات تتقول هي انا عاد جاتني mandat من عند اختي، عاد جاتني mandat من عند اختي فيها 3000 درهم من عند اختي، جاتني وديوها ليا، عاد خديتها من البوسطه عاد هادي. قال لي bon انت سمحتي لهم، خديتي الفلوس من عند الدراري. نمشيو معاك حنا. منين خديتي ال mandat اللي جاتك فيها 3000 درهم؟ منين جاتك؟ البوسطه. يلا معنا البوسطه. داتهم البوسطه ودخلت عندها، قال لي في البوسطه، قالت لي السلام عليكم. السلام خويا، خديت عندكم واحد ال mandat فيها 3000 درهم. قال لها فوقاش؟ قالت لها غير دابا. سميتك كذا كذا. قال لها اعطينا لك 300 درهم. قالت لي كيفاش 300 درهم؟ 3000 درهم اللي عطيت، اللي صيفط لي اختي عطيتوها ليا. قال لها لا، حنا عندك واحد ال mandat جاتك وعطيناها لك، صرفنا لك فيها 300 درهم، ماشي 100 درهم، 300 درهم. هي عندها 300 درهم، كانت عندها شي 10 درهم زايدة على 300 درهم وردتها 3000 درهم و100 درهم، 10 درهم زادتها صفر. قالوا دابا شكون اللي غيسمح الاخر؟ شكون غيسمحوا لك ولا تسمحي لهم؟ دابا انت كاذبه، غتقدمي معاهم، انت سارقه، انت بغيتي تسرقي لان زدتي في المسروق. انت سرقوا لك قدا وقدا وانت 310 درهم وانت قلتي 3100 درهم وزدتي عليهم وحصلتي راسك بيدك. قلتي ال mandat جاتني من عند اختي وخديتها من البوسطه. مشيت البوسطه لقينا 300 درهم اللي جاتك من عند اختك ولا من عند شي حد صيفطك. ومشيت عند العائلات تدوري عليهم وتتحلي المشكل، جمع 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 ديال الفلوس من عند العائلات، وانت تعرفيهم، ساكنة حداهم. كيفاش عرفتي العائلات ديالهم انت؟ اكثر من البوليس. مشيتي خرجتي غير من هنا مشيتي ديورهم direct، تعرفهم كاملين. سيدة سكتات. اتصلوا مع النيابة العامه، قال لهم ودي هذا المشكل خصو يتحل sur place، حلوة حلوة، تاخذوا التدابير نتوما نيت، ديروا اللي في راسكم. البوليس من الانسانية شافوا دوك الدراري ماشي شفاره، كان غير بغاو يلعبوا، غير بغاو يلعبوا ذاك اللعب ديال البساله، ذاك اللعب ديال البساله، حتى كانوا يتصيدوا. جاب الله هذيك طماعه مشات تقلب على الفلوس مع عائلاتهم، وجاب الله حصلوها البوليس بالبحث. كانت غتجرك عباد الله بسرقه بالخطف ويمشيو مساكن، يمشيو لمستقبلهم، شوف واش غيتحكموا بالحبس، واش غيوقع. جاب الله داروا غير مسطرة احالة وخرجوا من la PJ كما خرجت هي حشمانه وجهها طيح. وقالوا لها الناس غير ديك الفلوس، غير بعدي منها. وغادا تقول لهم باش يترباو، الا خديت الوالدين فلوس باش يترباو ما يبقاوش يديروا هذا الشيء. وهي ديما معاهم وديما مقصرة معاهم، ديما تطيح معاهم من دربهم. شوف واش درت بعد، حوايج ديال الضحك تيخرج فيهم المعقول، بحال هادي. هادو الضحك بغاو يضحكوا، كانت تخرج فيهم في المعقول. بحال شي واحد وقف مع واحد في الدرب، الدري ديال الدرب تيبقى يلعبوا داك اللعب الخاوي، الطف تيضربو تيجي راسو على التروطوار، او تيضرب الطف، تكون الاخر يتقلق، تولي الدرب ورجع، حتى تولي مدابزه وضرب ورجع، ودخل البوليس، ال commissariat، المحكمه. الضحك اللي تيدي اللعب، اللي تيدي المصائب. الضحك، الدراري جاو يضحكوا راشقين بالموتورات، عرفوا بنت دربهم عندها موتور، لاباس نعيمه، لاباس حليمه، هاك هاك دازوا الموتورات، ما تبعهم ما تبعتهم شيء. دارت ال commissariat، عيطت للبوليس ودارت مشكل، قلت لها خلع. وجاب الله حصلات. هنا هذه افاده للشباب ديال اليوم. شوف الضحك فين تيخرج، شوف الضحك على بونت على بونت. كون بقات نكرهم وما مشاتش عند دوك العائلات، ما مشاتش عند دوك العائلات تجمع فلوس، كون ما هضرتش على ال mandat اللي جاتها فيها 300 درهم، كانت غتصيفطهم الحبس في السرقة بالخطف. هما ما خاطفين ما والو. نتمنى من الله هادشي تكون شوية الافادة ويفيدكم هادشي هذا. وكاين بزاف الناس اللي تيدير شهادة طبية فيها ضرب وجرح، تيضربوا شي واحد، تيمشي يقيم شي واحد، غير هو تيقيد به ويدير به plainte ويدير المحضر ديالو ويجي يتبيع وتشارى. يجيو الناس يقول الشيطان ويخلص لي الشهادة الطبية ديالي ويخلص لي الدواء ديالي، وفاش كنت ندرس مع طاحت لي 100000 فرانك من جيبي من هنا، عرفت شكون يطيرها ليا. تيبقى يعمرو، تيبقى يعمرو، تيبقى يعمرو باش ياخذ التنازل عند الاخر، تيبقى يزيد يعمر عليه. ودابا الديد ديالي ما عرفت كي غتخرج ليا، خصني مازال نتبع في الادوية وخصني ندير وندير وندير وندير. هو داير شهادة طبية ب 30 درهم ولا ب 40 درهم ولا ب 100 درهم كاع، وفيها تيدبر على ريالات وتيبقى يطلع ديك زعما تظلم ويطلع يطلع يطلع، ما تيبغيش يمشي للمحكمه، ما تيقلبش على المحكمه، كان تيقلب على الصلح. داك الصلح تيبقى يطلب على الفلوس، واعطيني فلوس الدواء، واعطيني فلوس هذه، وفلوس اللي طاحت ليا، وراك شتي الموتور اش وقع عليه، وكذا وكذا وكذا. تيبقى يغمر على عباد الله، ما يعطيهم داك التنازل، تيدخل معاهم 3000، 4000، 5000 درهم، هو راه ما خاسر حتى حاجه، ما فيهاش شي جريحه. بزاف الناس يتباعوا ويتشراو في هذه القضية بحال هكا. c'est honteux، حشومه وحشومه. نتمنى من الله تستافدوا من هذه القضية هذه وندخلوا القضية الثانيه، وحيت هي زوينة خليتها هي الاخرى. هذه حتى لهاد العشية عاد طلعتها، عاد شفتها وانا صايم. في منتصف الستينات، شوف الستينات، منتصف الستينات بكري، يلا سي تبع دخل البوليس. شوف شحال تيعقل هذا الراجل على بعض القضايا بالوقت ديالهم، بالتاريخ ديالهم تيعقل. وكان هو في مراكش وكان عنصر من العناصر اللي تيخدموا في الشرطة القضائيه، مسكين حياته كلها دوزها في الشرطة القضائية. هو شوف سيدي بلعباس راه معروف عند الناس ديال مراكش، هو ولي من اولياء الله، هو الولي الثالث من سبعة رجال، هو الولي الثالث. لما تنحسبوا سبعة رجال تيجي هو الثالث سيدي بلعباس. هاد سيدي بلعباس معروف الولي الصالح، سيدي ابي العباس احمد بن جعفر الخزرجي السبتي، عاش ما بين سنة 524 الى سنة 601 هجريه، والمعروف سيدي بن عباس. بالعباس، سيدي بالعباس، شريف الشرفاء ديال مراكش، تعرفوا الناس من سبعة رجال، الله يعطي لنا بركتهم. وانا تنحترم الاولياء، انا تنحترم الاولياء، وانا تنزور الاولياء، ماشي تنزور بحال غادي شي قبر ديال شي واحد من العائله، تنسلم وتنصلي، تنصلي تما، تعجبني نصلي في الاولياء، وتنخرج تنصلي جوج ركعات وتنخرج. ودوك خصنا نحترموا اولياء الله الصالحين، نحترموهم، نحترموهم، نحترموهم. ماشي انا يقولوا راه رجعي او وثني او كذا او كذا. حنا كان المغاربة وثقافتنا تنهزوا يدينا وتنطلبوا، تنكونوا في اولياء الله، في القبور ديال اولياء الله تنصلي وتنطلبوا الله، ماشي تنطلبوا الاولياء، وتنصدقوا في سبيل الله. سيدي بالعباس كان عنده واحد الصندوق في الباب، بحال جميع الاولياء اللي كاينين، تيكون واحد الصندوق، ذاك الصندوق تيكون مسدود بالسوارت، وتيجيو الناس تيديروا فيه الفلوس، تيديروا فيه الفلوس، ديك الفلوس تيجبدوا هذوك اللي مكلفين، دوك اللي مكلفين بداك المزوار، تنقولوا حنا الغرب المزوار، تكونوا مكلفين بالسيد، الناس ديك اللجنة مكلفة بالسيد، تيحلوه من عام لعام او 6 شهور، تيجبدوا في واحد الفلوس. وكانت الفلوس ديال سيدي بالعباس كانوا تيفرقوا على المساكين ذاك الوقت وتيفرقوا على العميين. راه الناس ديال مراكش تيسمعوا فيا، وتنحيي سي بزاف الناس بغيت نحييهم، كنت تنحيي الناس ديال الدقة المراكشيه، توحشناكم توحشناكم توحشنا هذيك الدقه، وتنبغي نشوفكم ان شاء الله، وتنسلم على الناس ديال مراكش كاملين وعزاز عندي. وكانوا ديك الناس تيعطوها للعميين، تيفرقوها للعميين، الناس اللي هما عميين. واحد خينا جا من العروبيه، هنا تيقول سي تبع حتى بلا ما نفكر من النواحي ديال مراكش، من النواحي ديال مراكش جا، ما لقى خدمه، ما لقى خدمه، عنده مشكل مع والديه، تخاصم مع باه، يمكن دابز مع باه كما تيقولوا حسب التصريح ديالو، دابز مع باه وخرج جا لمراكش، بقى تيتلاوط من هنا لهنا، من هنا لهنا، تيتلاوط بحال البوهالي. واحد النهار جا سيدي بن عباس وجلس تما. حنا تعرفوا بعض الناس ساكن حماق، اللي عندهم مشاكل، المساكين، تيمشيو الاولياء والاضرحه، تلقاهم جالسين، جالسين في الاولياء، جالسين في الاضرحة بزاف، في بيبان الاضرحة تلقاهم جالسين. بحال هنا في الرباط تنشوفوهم جالسين في سيدي عربي بن السيح، جالسين قدام الدخلة، قدام الباب. بزاف ناس يلتجئوا الليل، تيمشي للسادات تينعسوا بجنب الحيط ديال السيد، تيلتجئوا ليه. هذا عادة عندنا في تقاليدنا، والله يحسن العوان. كان هو مشى لذاك السيد سيدي بن عباس وبقى تيجلس تما. بعض المرات تدخل شي مرات تزور، شي راجل تيزور، تيدور معاه جالس. واحد النهار شاف واحد السيد جا تيقول: اسيدي بن عباس، انا طلبتك وجاب الله التيسير، انا طلبتك وعاهدتك وقلت لك وقفتي معايا وقلي شغلي وجيب لي الله التيسير، نجيب لك ثور نذبحوه هنا يا سيدي بن عباس، ولكن الثور جاني بعيد باش نجيبه من البلاد حتى لهنا ونذبحوه قدامك سيدي بن عباس، وراه جاب الله التيسير، انا فلوس الثور تنعطيها لك. وبقات يخسي الفلوس ديك الصندوقه، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، حتى دار 700 درهم، سبعة الاوراق اللي خشى تما ديال 100 درهم. والاخر تيشوف فيه، تيشوف فيه، ويدور لي واحد الفكره، كما قال هو في المحضر ديالو نهار تشد، وقال لي: انا دابا انا حي حي وما عندي تاريخ، سيدي بن عباس ميت على راسو ودبر 700 درهم، اش غيدير بها سيدي بن عباس؟ انا خصني 700 درهم ناخذها. شاف الوراق دخلوا تما، ما كانش يهمو تكون تيرميو السواد، همو دوك الوريقات اللي دخلوا تما. مشى هبط للمدينه، دبر واحد البينسه، دبر عليها، تيدور تيدور، تدبر عليها، دبر عليها كما تيقول تدبرتوها، دبر عليها، وجا داير هذاك الجلابه ديالو مقطعه، وجا اللور ديال سيدي بن عباس ونعس. وكان ديك الساعة ديك اللور تيشوف ديال سيدي بن عباس، تيشوف في المقابر، غير خلا ونعس اللور، تيكون الربيع وداك الشيء. يمكن الامور، انا ما عاودتش مشيت لتما باش نشوف الامور واش تصلحات وداك الشيء واش تقاد ولا لا. نتمنى من الله يفوت هذا الورد ونمشي نطل تما ونزور شي صحابي تما، بزاف بزاف اصدقاء من الجمهور ديالي اللي ديما تيعيطوا عليا وتيتصلوا بيا من مراكش. شوف ذاك بانا كيبقى ذاك بانا العزيز عليا، غادي نلقاه ان شاء الله، لانه توزاد بالدقه المراكشيه للامام، وجميع الناس ديال الدقة المراكشيه غادي بها الامام. الحمد لله، التراث ديالنا جميل. مشى اللور ونعس، وفي الليل بدا تيحفر. تعرف ديك الحيوط ديال دوك السادات قدام، دوك الحيوط ديال السادات ماشي مبنيين بالسيما وداك الشيء، داك الشيء مبني بداك الشيء اللي كان مبني به بكري. وبقى تيحفر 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 ديال كل هو تيحفر، يضرب يحفر، والدنيا خاويه، غنقابر سيدي بن عباس. هو يدخل من تما، دخل من تما. هما في الليل تيجيبوا الصندوق، تيدخلوه لداخل السير، تيسدوا عليه. هو دخل، حل ذاك الصندوق طرف طرف، جمع الفليسات كاع، ديك السوينتات اللي فيه والوريقات وداك الشيء، وخرج ومشى في حالته. الصباح علموا، قالوا سيدي بن عباس تسرق. وديك الساعة كانت النيه، امالي النية باقي الحمد لله في مراكش، كانت النية والناس تخلعوا، راه شي حاجة مقدسه، وسرقوا الصندوق، والله ما تخرج على خير، والله خرجوا من طريفه، دعاوي غتخرج فيهم دعاوي سيدي بن عباس. دابا شنو غيوقع عليهم؟ كان un sacrilège كما تيقولوا النصارى، ما تقيسش داك الشيء، هذاك كان مقدس، داك الشيء تقيسو بحال تسرقوا الزرابي من الجامع. حنا كنا تنقولوا والله تيلقاها، سرق زربيه من الجامع وسرق الصباط من الجامع وسرق شي حاجة من الجامع، والله تيلقاها، والله تيلقاها. نقول لكم واحد الخرجه، نعاود لكم واحد النكيته زوينة تفكرت فيها هاد الصباط ديال الجامع. واحد كنا خدامين في صفرو، خدام في صفرو، خدام تما في الشرطة القضائية في صفرو، ماشي رئيس السلطة القضائية كما تيقول واحد خينا رئيس السلطة القضائيه، هذاك خراز ما كانش رئيس السلطة القضائيه، ما كانش، وانا نتحدى يهضر معايا. اودي سير سير، ما نهضر معاك ما تهضر معايا. كنت تما في السلطة القضائية خدام عادي، عنصر من العناصر. واحد الناس نهار الجمعة غادي للجامع يصليو، هما يبان لهم واحد تيبيع شي صباط قدام، هو يبان لهم دوك الصباط، واحد الصباط ديالو تسرق ليه الجمعة اللي فاتت، تسرق ليه. او ماشي نقول لك، قال لي هذا صباطي سرق لي الجمعة اللي فاتت. قال والله يا ودي راني معروف تنبيع الصباط قدام، راني معروف تنبيع الصباط قدام، وراني هنا غا تنميخل، انا غا ميخال، لقيت شي صباط مرمي عطاني شي واحد شي صباط وانا غا بوها لي تزيد معنا. داو ال commissariat ديال صفرو، ال commissariat مع وقت الصلاة ديال الجمعه، دخلوه. كان واحد الضابط تما، السي الحاروني حسن، راه دابا في خنيفره، رئيس منطقة خنيفره، صديق ديالو تنحييه، تنبغي نذكر هاد الاسماء، تيعجبني نذكر صحابي القدام. وكان تما وكان غادي يصلي، كان تا واحد الراجل مصلي وغادي نصلي، كنا غادي نصليو وقلنا ليه ودي شوف شي اش غدير. ناض واحد السيد مكلف في الراديو، مكلف في الراديو ديال الخدمة ديال transmission اللي كانت عندنا ذاك الراديو. وداك السيد قال لي والله يا ودي، قال دوك جوج الناس، هذا مسكين معروف هذا السيد هذا مسكين ديما هكا تيبيع صبيبطات قدام. اسيدي قال هذا الصباط ديالنا راه قديم، راه ديالنا، وتسرقنا الجمعة اللي فاتت من الجامع. انا له الشيطان، قال له الشيطان. ناض داك السيد حاروني حسن رئيس المنطقه، قال شوف خليو هاد الناس هنا، خليو هاد، سيروا سيروا تصليو ورا الصلاة اجيو هنايا نتلاقاو هنا، دابا وقت الصلاه. قال لي واخا. قالوا ذاك البوليسي اللي كان، هذاك البوليسي بعدا خارج غيتوضا، هز مع واحد نقير غيتوضا، حيت فيه permanence ما يقدش يخرج يمشي للجامع. هو اللي دافع عليه هذا، قال لي ودي هذا مسكين درويش، ويقول لي جلس ولدي، اللي جلس ليه جلس ليه اودي جلس ليه، يسالم عليك على صباط قديم، جلس جلس تما. جلس توضا ذاك الراجل، ذاك البوليسي، مشى لواحد الجرده تما تيصلي، الله اكبر الله اكبر، تكمل قال السلام عليكم، دار لقى داك خينا هز دوك الصبابط وزيد صباطو وزاد مع الطريق. صباط البوليسي تسرق، دا لي صباطو. هذوك من جاو من الصلاة كاملين تيقول، بقى تيقول وني ولد الحرام هذا، انا والله ما صابني الشفار، داني الصباط، داني صباط ودا الصباط كان جابوا ديال دوك الناس داهم ليه. هذه غير باش نكتو شويه. قلنا على السرقه، دا ديك السرقة ديال سرق ديك السرقة ومشى. اش مشى دار؟ مشى ضرب بواحد السكرة شحال هذه ما شرب من جا من البلاد، هو كان سكيري في البلاد، مشى سكر وبقى يطب في ديك الفيسات اللي عنده، دور من هنا دور من هنا دور من هنا، ما دارش واحد اليومين هو بقى عنده تا ريال، وبقى تيدور عاوتاني ما عنده تا فرانك. بدا بالسرقة دابا، ولا qualifié ولا تعرف يسرق. مشى تيدور، مشى لواحد الحي، وذاك الحي كان فيه حي انيق في الفيلات وفي داك الشيء، وبقى مسمر في وسط الفيلات تيبلاني. وملي تبان لي واحد المراة خرجت، واحد النصرانية خرجت هي واحد الكليب ديالها غاديين، بقى تيشوف فيها يشوف، مشات واحد الجرده ليه وين جا الدار نقز، بقى تيشوف تيصحاب يلقى شي حد، ما لقى حد تما. من دخل الكوزينه، دخل الكوزينة بقى تيقلب، جمع واحد فراشط، جمع واحد المواس، جمع شي صرابط لقى فوق واحد الطابله، جمع شي زليف، غير داكشي لقى فوق الطابله موجده الماكله، جمع ديك la nappe كلها بداكشي ديالها وخاف ترجع. هو نقز مشى بعدا الثلاجه، حط الثلاجة لقى البنان، لقى البنان، لقى واحد قرعه الشراب، ديك قرعه الشراب شدها مع هو مهيف على الشراب، بقى تيشربها تيشربها تكمل القرعه، غير منه القرعة وزاد البنان وزاد مع الطريق كلاه وهرب. ديك النصرانية مشات قيدات ال commissariat، وديك النصرانية كانت coopérante، كانت خدامه، كانت moniteur sport، مدربه ديال الرياضة في واحد المدرسه، وكانت استعماريه كما تيقول سي تباع، كانت استعماريه ديك السيدة هذيك، باقي في داكشي ديال الاستعمار. جات تما تتغوات، داو لي les fourchettes ديالي، داو لي كذا، وحتى les fourchettes ديالي، وشربوا لي le vin ديالي، كل شربوا لي. تتغوات ديك السيدة بدون صداع، تقول ودي غير بشويه. جا قالوا بدات واحد لا داو لها واحد المحضر. ديك الساعة كانت يديروا المحاضر الفرنساويه، انا فاش خدت البوليس باقي تيديروا المحاضر الفرنساويه، كانوا الناس مغاربة تيطيروا الفرنسي حتى لهنا لهنا، وباقي تيديروا المحاضر، البوليس يديروا المحاضر الفرنسي، فرنسي فرنسي fondamental، فرنسي الفن. نشوف شي محاضر قدام دابا تنقرا واحد فرنسي مخيرة كانت عند دوك الناس اللي كانوا قبل منا في البوليس. ودور المحضر ديالهم، مشات في حالها. واخ مشاو البوليس تيقلبوا في الجوطيه، تيقلبوا شكون اللي جاب شي فراشتو، شي مواسو، شي زنيف، شكون اللي جاب شي فراشتو. سالت القضيه، حتى هو شفار كان بو، مشى للجوطيه تيبيع هذوك، ما مشى حتى شي بلاصه، مشى للجوطيه تلاقى بشي واحد قال تشري ما تشري، قال لي هذا قال شري نبيعهم فلان، داهم واحد خينا باعهم ليه. مشاو هما تيقلبوا، قالوا دير جا واحد خينا بحال البوهاري هنا، شي فراشتو شي بخربيق تنوينا فيه، وطال فيهم 4 ريال، طال فيهم اللي عطيتيه. ولا مشى خدام من عنده، مشى عند واحد الحانوت، قال خديتهم من عنده، راه باقيين عندي، راه هما. شحال باعهم؟ قال قدا وقدا، ولا شي رخيص باش كيتيش فيه. واخويا بغا يبيعهم، مشيتهم من عنده. كي داير هاد خينا؟ قال لي ها كي داير، ها تيكون، ها فين تيكون، هكذا هكذا هكذا. تقلب عليه كان سهل. بقاو الدراري دوز تيدور من هنا لهنا. كانت بيناه كما تيقول واحد جلابه الصوف كانوا فيها الخطوط، وكان هو رقيق وعنده جلابه الصوف فيها خطوط، خط ابيض، خط كحل، خط، كانوا مصاوبين في البادية ديال الدرازه، ديال الدرازي تصاوبوا الدرازي، تصاوب الدراز. تيقلبوا عليه، لقاوهم يشدوه، ولكن ما شدوش ذاك النهار. داز له واحد المدة، يا ربي، واحد المدة عاد شدوه. دوز واحد 4 شهور عاد تشد، ماشي ذاك النهار. بقاو عطاو ديك العلامات، بقاو شادين ديك العلامات ديالو. تيقول لك بحال البوالي راه تيدور في مراكش هنا وهنا وهنا، حسب ما تيقولوا الناس. شي تيقول تيمشيو الناس هنا، تيمشيو سيدي بالعباس، تيمشيو واحد شنو تيدوروا هنايا. ولكن عنده الزهر، حيت هو كان سرق، خرج مشى حتى البلاد عندهم ورجع، ورجع هو يتشد. شد، جابوه مريض، لقاوه عيان مهلوك مهلوك، مريض فيه السخانه، وشدوه في واحد القنت جالس، وجابوه البوليس مهلوك. جابوه، قال له قول لنا انت دخلتي شي نصرانية وديتي لها شي معارق وشي حاجه؟ قال لهم اه. انا ما عنديش، اعترف. قال لهم انا مريض مهلوك دابا مهلوك، شوف صحتي كي دايره، راه كل نهار تنزيد نولي رقيق، كل نهار كل نهار كل نهار تنتهلك. ايوا كي وقع لك انت؟ وانا ما عندي لا فلوس لا والو، هي خرجت بالكلب وانا نقزت كوزينه، جمعت داك الشيء ومشيت بعتو باش كليت. ومالك هذا المرض هذا؟ منين جاك هذا المرض؟ قال لهم غاد دعاوي سيدي بالعباس. هو اعترف مسكين، قال لهم غاد دعاوي سيدي بالعباس، انا اللي حفرت سيدي بالعباس ودخلت وديت الصندوق، من نهار ديت الصندوق وانا اللور اللور صحتي، من نهار ديت الصندوق وانا تنموت وانا تنترك، ولا السيد كي العود. ولكن حاجة اللي بقات فيا، هذا السيد مسكين اللي اعترف، قال لهم ديك الدعاوي ديال سيدي بن عباس خرجوا فيا. واعترف سيدي بن عباس، ما كانوش عارفين هو ساق سيدي بن عباس، تصحابوا شي واحد اخر. هو اعترف مسكين، automatiquement اعترف. تيقول مسكين تحكم 6 شهور ولكن ما كملهاش، مات في الحبس. ماشي للاسف، مات في الحبس. ما عندنا ما نقولوا. شنو وقع لهذا السيد بعدا؟ كان في ال commissariat، كان في الشرطة القضائيه. شنو وقع لما جابوه؟ جابوا النصرانيه، جابوا النصرانيه. قال bon، لقينا الحوايج ديالك. النهار الاول قال لقينا الحوايج ديالك. شافت الحوايج، خداتهم، ردوهم لها، داتهم، وتتقول لهم انا بغيت نهار تشدوا الشفار نشوفوا. وكانت ديما تجي تقول بغيت نشوف الشفار، واش شديتو واش شديتو. بصدعاهم. كانت 4 شهور تجي عندهم، بصدعاهم، بغيت نعرف ديك الشفار، ياك ما كان تيقرا عندي، ياك ما كذا كذا، ياك ما بغيت ينتقم مني. نهار شدوا الشفار عيطوا ليها من الخدمة ديال البوليس والانسانيه، قال لها bon، venez voir، هذاك الشفار لقيناه. دخلت وقع، قال له هذا هو اللي سرق لك ديك المره، الحوايج اللي ردينا لك. قالت لي écoute، الموس الطويل اللي كان عندي فين هو؟ تيقول لها ودي رانا بعت كلشي داك السيد، ها هو، و les serviettes، des petites serviettes comme ça، des serviettes فيهم une fleur. تيقول لها ودي راه شفت serviettes، راه داك الشيء اللي لقيتو بعتو انايا. قالت لي سمحوا لي، انا بغيت نعطي une gifle، ما تدخلش من هنا. تيقول لها ودي انا هادشي ما عندناش commissariat هادشي. تقول non، انا بغيت نعطيه une gifle على الصال ونعطيه الصفيقه، انا بغيت نعطيه الصفيقه. تيقول السيد تبع الله يرحمه، واحد الضابط كان ذاك الوقت، قال لي اسمع، عندي انا بغيت تعطيك التصرفيقه، انا بغيت تعطيك التصرفيقه، رد بالك، تعطيها لك وردها ليها، صلاة النبي وحنا مقادين. هضر معاه بالعربيه، ما تعرفش العربيه. تيقول، قال له bon، pouvez le gifler، يلا giflez-le باش تهنينا. وهي تحط ال sac ديالها ودارتها ودارت شارت عليه، هو يخوي ويضربها ببونيه ويطيحها، طيحها بونيه، ضربها، خوا ليها وعطاها ورد عليها، طيحها، ناضت هزت ساكها ومشات، ما عاودت هضرات ولا تكلمت. خرجت مع ذاك ال couloir وجات خدات الضربه، ما بقات بغات الموس الطويل، les serviettes من ورده، ولا حتى شي حاجه. قالوا لها شوفي، قال له هذاك خينا هضر معاه بالعربيه، قال لي شنو طرشك عطيني امها، طرشك عطيها، رد بالك راه طرشك. حنوا على خوهم. الاخرى دارت ليها خوها ويعطيها. من الحوايج الزوينين اللي قال السيدي التبع هي المسطره ديالو، الله يرحمه مسكين، وديما تيكتب في الاخر ديال المسطره، تكتب واحد الحاجة زوينه، لاحظتها لقيتها: ولله في خلقه شؤون، ولله في خلقه شؤون. قال هاد سيدي العباس هذه قالها وعاود عليها زوينه. وكما قلت السيد مسكين حتى هو كان غير بوهالي ولد باب الله، ماشي شي شفار، كان اللي فيه غير تيخربق. وفي الاخر واش وقع؟ اعترف سيدي بن عباس بلا ما يسولوا على سيدي بن عباس، ما تيسولوا السرقة ديال النصرانيه. وقال هذه ذنوب سيدي بن عباس خرجت فيا، اللي صحتي وليت مريض من النهار اللي سرقت سيدي بن عباس، وانا مريض وانا اللور اللور. وقالها اعترف بان مسكين حسب راسو صحته تهلكت بزاف، ويمكن داكشي اللي قتلو مسكين. مات في السجن كما تيقول، ما دوزش شي بزاف، واحد الشهرين 3 ومات في السجن للاسف. الله يرحمه كما كان الحال، الله يرحمه، ولكن ما خصوش يدير داكشي، ماشي حنا تنقول الناس يديروه. والله يرحمنا جميعا عند الممات. ورمضان كريم، عواشر مبروك مسعوده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.